باقون في آذارها، باقون في نيسانها، باقون كالحفر على صلبانها، باقون في نبيها الكريم في قرآنها. هاي الأبيات الشعرية من أقوال الشاعر الراحل نزار قباني. تخيلوا أعزائي المشاهدين وأنتوا قاعدين ببيتكم اللي أنت متربي فيه من يوم ما انولدت وربيت فيه أولادك، واليوم بيعيشوا معك في أحفاد، وبيجي واحد ولا اثنين يطردوك من بيتك وبيسبوك كمان هيك من حيث لا تحتسب ولا تدري، وبيوم وليلة بيخبروك إنه البيت مو بيتك. مش بس هيك، اللي راح يسكن بيتك ناس قد أولادك أو حتى أحفاد، وبيكون معهم جيش كامل مكتمل بيدعمهم واقف بظهرهم، وانت ما إلك غير ربك لحتى تدافع عن حقك. وطبعا السارقين لبيتك بيعتبروا إنه مش من حقك حتى تقول مين انتو أو ليش. أعزائي المشاهدين، هذا اللي صار مع أهالي حي الشيخ جراح. شو قصة هالحي ومين هم وكيف بدت القصة؟ تابعوا معنا لنعرف كل التفاصيل بعد الفاصل. السلام عليكم واهلا بكم في حلقه جديده من سحابه المعلومات. معكم خالد عبد الرازق، واليوم ان شاء الله حنتكلم عن حي الشيخ جراح والاحداث الحاليه بفلسطيننا العزيز. بالبدايه يا ساده، انا بتحدث عن سكان حي اسمه الشيخ جراح. الحي موجود بفلسطين، وبالتحديد خارج اسوار البلده القديمه بمدينه القدس وقريب من باب العمود. وتم تسميه الحي باسم الشيخ جراح انتسابا الى الامير حسام الدين ابن شرف الدين عيسى الجراحي، طبيب صلاح الدين الايوبي القائد الكردي المسلم العظيم، اللي تحول إلى رمز لأجيال عربية متعاقبة منذ نحو 900 عام. والحي بيضم الكثير من المنازل والأسواق والأحياء السكنية وغيره من المرافق. بداية القصة بدت منذ أكثر من 70 عام، بدت من بعد حرب عام 1948 بعد النكبة اللي حلت على فلسطين، وبعد تهجير مئات الآلاف من بيوتهم وأراضيهم الفلسطينية. وفي ناس مكنت من إنها تهرب من الحرب وتترك كل إشي وراها، وفي ناس قدرت تبقى ببيوتها وبأراضيها. وحسب التاريخ بعد نكبة عام 1948 تم إضافة الضفة الغربية تحت حكم المملكة الأردنية الهاشمية، وحكمت الأردن الضفة الغربية لمدة أكثر من 16 عام، وكانت بين فترة عام 1951 حتى عام 1967. ومن هون بدت الحكاية بعد رفض 28 عائلة من عائلات الحي ومن أحياء أخرى مجاورة الهجرة. لجأت هذه العائلات لعمل اتفاق مع وزارة الإنشاء والتعمير الأردني بأن يتم هناك بينهم وبين العائلات مثل صك قانوني بنص على أحقية هذه العائلات لهاي الأرض الموجودة بحي الشيخ جراح. وتم الاتفاق مع وكالة الغوث الدولية لتشغيل اللاجئين الأونروا، حيث نص على أن الأردن تمنح هذه العائلات حقوق الملكية، ووكالة الغوث تتوكل في بناء هاي المنازل، وهذا ما تم بالفعل. ولكن كان هناك شرط أن يتم تفويض ملكية المنازل بعد 3 سنوات من إتمام بناء البيوت. وبالفعل في عام 1956 تم تسجيل الأراضي والبيوت بأسماء ساكنيها بالحي حسب الاتفاق مع الحكومة الأردنية. الأمر اللي قلب الطاولة مرة أخرى ألا وهو قيام حرب عام 1967، حيث قامت إسرائيل بالسيطرة على الضفة الغربية بعد أن كانت واقعة تحت الحكم الأردني، وقامت أيضا بالسيطرة على القدس وقطاع غزة اللي كان وقتها تحت الحكم المصري، وسيطرت إسرائيل وقتها على سيناء وهضبة جولان كمان. لكن بعد حرب عام 1967 أجت الحكومة الإسرائيلية تعترض مرة ثانية وتلاحق 28 عائلة وتطالبهم إنهم يخرجوا من بيوتهم، وهالبيوت مش لإلهم بس، لجأوا السكان للحكومة الأردنية حسب الاتفاق اللي كان بينهم. وبالفعل نصت الحكومة الأردنية على ملكية هالبيوت للسكان الفلسطينيين، وهدأت الأمور واستقرت لحد عام 1972. وبالعام نفسه رجعت قضية الحي والبيوت ال28 للطاولة مرة أخرى، خاصة بعد ما طائفة إسرائيلية تدعى سيفاردي ولجنة الكنيسة الإسرائيلي ادعوا إنه هالبيوت لإلهم وإنهم مالكين الأرض الأصليين، وقاموا بشن دعوات انتهاك ملكية لحتى يخرجوا 4 عائلات من أهالي الحي من بيوتهم. لكن هنا شهد شاهد من أهلها بعد أن صدر حكم من المحاكم الإسرائيلية إنه أهالي الحي ال4 هم مالكي البيوت الأصليين، وهم موجودين بشكل قانوني داخل الحي. في التسعينات من القرن الماضي، ومن شدة الضغط من قبل الإسرائيليين على أهالي الحي بأحقيتهم امتلاكهم لهاي البيوت بين الحين والآخر، قرر الفلسطينيين اللي هم أهالي الحي باللجوء إلى محامي يهودي إسرائيلي وكان اسمه
اسمه إسحاق توسيا كوهين للدفاع عنهم عام 1990، وهو محامي معروف متخصص في العقارات. وبعد 10 سنين من المحاكم والجلسات اتفق كوهين مع محامي المستوطنين على تسوية يتم فيها اعتبار الأهالي سكانا مستأجرين محميين، أما الأرض فهي ملكيتهم للمستوطنين. وقام المحامي بالتوقيع على هاي الاتفاقية دون علم أهل الحي. وبعد ما اكتشف الفلسطينيين الخدعة اللي وقعوا فيها وإنه المحامي اللي وكلوه غرر فيهم، سحبوا القضية من هذا المحامي ولجأوا إلى المحامي حسني أبو حسين، وهو محامي فلسطيني من بلدة أم الفحم، ليتولى الدفاع عنهم. وحاول أبو حسين بشتى الطرق إلغاء هذا التوقيع والاتفاق. خلال ذلك الوقت كان القضاة الإسرائيليون قد باشروا فتح باب الموافقة على ادعاءات الملكية اليهودية، وسمحوا بطرد العائلات العربية بالقوة من بيوتهم اللي حصلوا عليها بشكل قانوني من السلطات الأردنية في حين. من هون بدت رحلة أطول القضايا أمام المحاكم الإسرائيلية إلى أن وصلنا إلى مطلع القرن 21. ففي عام 2001 حدث تحول عندما باعت لجنة الطائفة سفارديه حقوق ملكيتها على هذه الأراضي اللي بنى الفلسطينيون بيوتهم فوقها. طبعا هي الطائفة اللي نسبت إنه هاي الأراضي ملكيتها أصلا إلى جمعية يهودية اسمها نحلات شمعون، أي أملاك شمعون، وكان برأسها الرابي بني ألون، وهي جمعية استيطانية يهودية تتألف من نحو 40 عائلة مهاجرة من جورجيا. تخيلوا يرعاكم الله، من جورجيا إلى ملاك في حي الشيخ جراح. ورغم كل هاي القرارات إلا أنه أهالي الحي رفضوا رفضا قاطعا الخروج من بيوتهم، كما تعرضوا لكثير من المضايقات والمساومات لترك البيوت، حتى أنه المستوطنين قاموا بعرض مبالغ كبيرة خيالية جدا لتركهم لبيوتهم، بس أهالي الحي كانوا يرفضوا رفضا قاطعا. بالكم ليش بيدفعوا مبالغ بملايين الدولارات لترك بيوتهم إذا كانت إلهم؟ وبعام 2008 استطاع المستوطنين الإسرائيليين أن يخرجوا عائلة الكرد من بيتها بالقوة، وهي إحدى العوائل 28 الموجودة بالحي. وبعام 2009 استطاع المستوطنين الإسرائيليين أنهم يخرجوا عائلتي الغاوي وحنون من بيوتهم بالقوة والقمع، وما زال باقي العائلات يدافعون عن حقهم في البقاء، إلى أن وصلنا لعام 2021 وقد اشتعل النزاع في حي الشيخ جراح مجددا. والهدف من وراء هجمات المستوطنين على هاي المنطقة بالذات هو إنها بتشكل عائق للتواصل الجغرافي بين غربي القدس وشرقها. كما يقول المستوطنين إنه الحي بقعة عربية في محيط يهودي. وتعرض أهل الحي الفلسطينيين للعنف بشكل مباشر من الجيش الإسرائيلي خلال استنكارهم ودفاعهم عن بيوتهم بعد طردهم وإدخال مستوطنين بداخل بيوتهم بالقوة. كما وكانت هناك حركات استفزازية كبيرة من قبل المستوطنين، مثل رفع العلم الإسرائيلي، شتم الفلسطينيين، إلقاء الحجارة والزجاجات الحارقة بشكل مباشر عليهم. وبحماية من جيشهم ودولتهم قام المستوطنون بالاستيلاء على بعض هاي البيوت وطردوا أهاليها الفلسطينيين قسرا. لكن الأمر لم يمر مرور الكرام، بل كان هناك رفض قاطع من قبل أهالي حي الشيخ جراح وأهالي القدس بشكل عام لمثل هاي الإجراءات. وكالعادة اتضامن كثير من المؤثرين إعلاميا حول العالم مع اللي بيصير في الأقصى والقدس وفلسطين. وكان المؤثرين مختلفين، إشي مغنيين وشخصيات إلها تأثير بالسوشيال ميديا، وبطبيعة الحال انقسموا لقسمين، إشي متضامن مع القضية وإشي معارض. ومن المناصرين للقضية على مستوى دولي روجر ووترز، حيث صرح على تويتر بأنه إسرائيل دولة فصل عنصري وانظروا إلى حي الجراح. كما قالت فيولا ديفيد حيث صرحت على الانستغرام دعونا نتحدث عما يجري في حي الجراح. وأيضا دي جي خالد وهو أمريكي من أصول فلسطينية حيث ظهر في فيديو على انستغرام يبكي فلسطين وشهدائها. وأحد نجوم سلسلة أفلام افنجرز مارك روفالو المعروف بشخصية هالك حيث نشر على تويتر 1500 فلسطيني يتعرضون للطرد، أكثر من 200 متظاهر جرحوا، استشهاد 9 أطفال. العقوبات التي تم تطبيقها ضد جنوب أفريقيا ساهمت بإنقاذ السود هناك. لقد حان الوقت لفرض عقوبات على إسرائيل لتحرير الفلسطينيين. وغيرهم كثير من الوطن العربي مثل أليسا وهيفا وحتى حمو بيكا كان له موقف في دعم القضية الفلسطينية. وكل عادة ممكن تيجي الطعنة من أقرب الناس إلنا عن اللي صار بأهل الحي، لأنه يجهل فلسطين وإنه عمر فلسطين أكبر من أعمار العديد من الدول المجاورة لها، وما بيعرف كمية المبالغ
المبالغ اللي اندفعت مشان يتركوها اللي تعدت ال 200 مليون دولار. أكيد صار الوقت إنه المتابع العربي يصير واعي ويعمل عدم متابعة لصفحات مشاهير الدولار اللي ما بيعرفوا أبسط قواعد التواصل بالعلن اللي هي فليقل خيرا أو ليصمت. ومع هاي الأحداث توسعت الدائرة حتى طال العنف المسجد الأقصى وتعرض المصلين إلى طلقات نارية حية داخل المسجد الأقصى، ومن هون بدأت تتلاحم كافة أرجاء فلسطين وكأن الانتفاضة والتاريخ يعيد نفسه. فهناك كانت هبة بالضفة الغربية والقدس وغزة دفاعا عن حقوقهم وبيوتهم. ومع كل هاي الاعتراضات فقد تم تأجيل النظر في قضية أهالي الحي والمستوطنين حتى نهاية شهر مايو من هذا العام. وعلى أثر هذا الضجيج كان له صدى واسع لإعادة القضية الفلسطينية مرة أخرى على الساحة الدولية. من هون أعزائي المشاهدين نقلت لكم قصة هذا الحي باختصار، والذي اعتبر أطول صراع على حق ملكية في تاريخ الحديث. وذكر المتابعين أن بولندا تم احتلالها ومسحها من خارطة العالم لأكثر من 123 عام، ولكن تم تحريرها على أيدي أهاليها. حمى الله أهالي حي الشيخ جراح وفلسطين وأعاد لهم حقوقهم. لو حاسين أن الحلقة فادتكم ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب واتركوا لي استفساراتكم وتعليقاتكم أسفل الفيديو في صندوق التعليقات. وبشكركم جدا على المتابعة، ودمتم في رعاية الله بصحة وعافية.